السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خاوتنا مرحبا بكم معنا toujours من صفحة اثاث ثقة. كما وعدناكم خاوتي toujours كاين جديد، واليوم جبنا لكم salon pilote. خدمنا لكم tissu solo numéro 2. خاوتنا les gammes اللي راكم تعرفوهم مع اثاث ثقة toujours كاين جديد. خاوتنا اليوم جبنا لكم pilote هذا اللي راكم تشوفوا فيه خاوتي، يحتوي على 7 places كيما راهو. نوصفوكم صالون هذا خاوتنا. Bon راكم على بالكم اثاث الثقة toujours les pieds في ال hêtre خاوتي، مرفود على القاعة، يعني حاجة très très bien finie. Capitonné هنايا خاوتنا، tissu تاعو في l'antitache، فيه هاد اللفسه في ال hêtre، accoudoirs تاعو بزاف صحيح، قاعدة تاعو D30 خاوتي، يعني حاجة ما شاء الله كيما راكم تشوفوا فيه خاوتنا. La finition تاعو بزاف شابه، capitonné تاعو في الوسط bien fini خاوتنا، يعني حاجة top. عندكم les jetés تاعو خاوتنا مخدومين ب tissu الزربيه هذه بزاف شابه خاوتنا، حاجة top. كنتو مع salon pilote خاوتنا، deux banquettes تاعو وهذا 3 places تاعو، يعني ما شاء الله م renforcé من تحت ب les pieds خاوتنا، يعني حاجة قوة في pied في الوسط بزاف solide. Finition ما نحكي لكمش خاوتي، خياطة تاعو خاوتنا كيما راكم تشوفوا، يعني قوة ما شاء الله. و les fauteuils تاع une place خاوتنا، والقاعدة ما تنساوش toujours D30 خاوتي، يعني حاجة ما شاء الله. Finition تاعو بزاف شابه. خاوتنا salon pilote هذايا راكم تعرفوا السعر تاعو يواسي 16 مليون 800 خاوتنا، وتفضلوا لينا المحل وندير لكم un prix خاوتنا ماشي problème. وكما يقول لك ما تنساوش les j'aime و les commentaires و les abonnés bien sûr خاوتي. ربي يحفظكم ويعطيكم الصحة، سلام. أحبابنا ومتابعينا الكرام، يشرفنا إعلامكم بأن قاعة عرض محل أثاث الثقة متواجدة فقط على مستوى مدينة القليعة بحي كركوبة بالتحديد أمام مخبر تحاليل الدم، وأي محل خارج مدينة القليعة هو مجرد تقليد، نحن الأصل والباقي تقليد.